واتساب. What's up everyone، انا صالح فراس عم صور. باسكت. وانا فراس. نحن photographers من 3 سنين، وحابين نفيدكم بخبرتنا اللي تعلمناها لما نعمل photo shootings او street photography بشكل عام، ونعطيكم فكرة على الاعدادات اللي نحن بنستعملها وقت نطلع نصور. واليوم رح نفرجيكم فيديو كيف تصوروا صورة فيها حركة سريعة.